صباح النور والسرور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ عرفتوا البارح جينا vraiment KO، كنتسابقوا على الدوش، دوشنا ونعسنا. كوزينه صبحت عندي مرونة حيت البارح جبنا شي تقضيه من الرمان، نعناع، الخرشف، ما نقيناش. قلت لكم غنقيو في الفيلم، ما نقيناش. ها هو درتو دابا في شوية ديال الماء باش كيعاود كيحيا، ما كيبقاش لاوي. صافي وغنديروه للغدا. غنمشي دابا نتقدى، غنجيب petit pain ديال بيم، شهيتها. شوفوا البنات، جربوا petit pain ديال بيم، رائع زوين بزاف، كيبقى وتقدري تسخري، صراحة فن، كيجيني انا زوين كيعجبني. وغنجيب شوية البيض ونجيب شوية المنيجات باش نصاوبوا بهم داك الخرشف، نصاوبوا مريقه. ماما تنقي الخرشف، انا نصاوب مريقه. ايوا هادشي ما كان. البارح صوبنا حسيوه، دابا بقيت سخنتها، صوبها عبدو زوينة، ديك فيها الحبوب وكلشي. صوبت بريريت ديال اتاي. صافي دابا اللي غنطفي عليها، كلشي موجود، وجدت الصينية وغنمشيو نسخروا انا وامير ونجيو. عرفتوا البارح كانت ماما حلقة دار وانا حلقي دارني، قال لي عبدو ندير لكم واحد الوصفة زوينة اللي هي عسل الدغموس في الماء دافي. ما نعاودش لكم، عرفتي غير انا بعدا ثلاثة جغيمات اللي شربت شوية، عرفتي واش زدت شي réaction ولا allergique ولا شي حاجة ما عرفتش. شدتني واحد الطيارة، واحد الدوخه، بحال طاح ليا tension، برد، جاوني les nausées، قلبي كيضرب بالجهد. راه شاركت معكم les stories، الناس اللي شافوا les stories حالتنا حتى ردينا حاشاكم عاد شوية شوية. وقالوا لي البنات في الانستغرام راه عسل الدغموس هو اصلا شوية مجهد. ايوا ما علينا، صبحت الكوزينة مرونة، خليت الدار مجموعة، راك شفتوا كلشي. ودابا حيت حطينا التقضيه وداكشي ماشي مشكل، مشينا نعسنا. غنمشي نجيب الفطور نفطروا وعاد نجمع الكوزينة ونصاوب الغدا. هانتوما معنا. ها هو petit pain ديال البيم شحال فن، كيبقاش بزاف. خد petit pain ولا pain suisse؟ خد هذا ديال ثلاثة، كاين حتى pain suisse زوين. انا خدو pain demi، خد امير pain demi. تاخد complet ولا هذاك؟ كيعجبوش complet. يلا هاد les sandwichs ديال بيمبو زوينين، عقلوا عليهم les sandwichs. حتى la pâte pizza ديال بيمبو زوينة. امير كيحماق على هاد les biscuits mini bits ديالو، فين كتكون الغلاقه ديالو حمراء، تكون كله حمر، عرفتي زوين كيحماق عليه. يلا اجي ناخذ بيضات الفطور. شوفوا امير شبه الرسين فين اللي كيعجبك. تاخديش لي شي دانينو؟ فين هو دانينو؟ ها هو كحل الحمر هاك marron، هذا شوكولا. ماشي دانينو، هذا جوده، ماشي مشكل. كي زوين. يلا صافي مشينا للبيم، خدينا التقضيه ودابا جيت عند الكزار باش ناخذ شوية المليجات. عرفتوا هنا باشكو ما كاينش stationnement، donc كنبقى deuxième position، ضروري يكون معاك شي واحد. معايا امير راه نزل، قلت ليه مني سالم عند الكزار راه هو غيجي هنايا ياخذ الزيتون. صافي ونشدو الطريق. هنا ما كاينش stationnement والو، كون عامر. ولكن هاد البلاصة باشكو فيها كلشي. عرفتي شحال ديال تبارك الله، هاد الصف كامل، الصف الاخر، الطواله الاخرى، كاين منين تقداي. واخا تجي حتى ل 11 الليل تبارك الله كاين العطاره، كلشي كاين. الكزاره هما مصافين. البنات اللي سولوني منين كناخذ ديك المرة شنو هو هذاك saucisse de foie، هاد الكزاره اللي هنايا راه عندهم كيديروا هادشي كامل، مشتقات اللحوم واللحوم. جبنا التقضيه، شوف معكم التقضيه الخفيفة. المهم بالنسبة حتى مابقاش عندي الحال في الثلاجة، خديت بعدا زيتونات حمرين، خديت الحيمات، قلت لي عطيني الملج مع خرطر امين ما شنو هذا، قال لي بحال ماشي ملج، ملج هذا ماشي ملج. المهم صافي راه يجي مع الخرشف. خديت petit pain نحط كلشي هنا وغنمشيو نفطروا عاد نجي نستفهم. ما بقيتش انا غندير الغدا حتى عندي واحد الغرض غنمشي نقضيه. خديت pain demi، البيض، امير قلت لكم كيحماق على هادي. خديت هاد الفرomاج ديال بيم اقتصادي وزوين صراحة، زوين ماشي اقتصادي وصافي. خديت هادي كوده، كتعجبني كوده وايدام. هادشي الامير نحطو هنا عاد نمشيو نفطرو. بيرلي كيبغي امير وماما. هادو les sandwichs بحال هكا الا امير جاي الجوع، هادو كيعتقوا وزوينين. قلت لكم عقلوا هاد la marque بيمبو صراحة ولا لا زوينة، les produits ديالها زوينين جميلة. ما عرفتش شنو امير وقيلا بغى يجربو وصافي. هادشي راه خدا déjà السقاطه راه داها باش كيوريها لماما. خديت ليه هادي صافي. دابا غنمشي نحطو غدانا، غناخد غير petit pain هنا ياك، ما غنصاوبش حتى البيض صافي بارك. عندنا غير petit pain حسيوه واتاي. وامير لا بغى هذا les toasts راه يسخنهم. لا اجيو تفطروا، امير عندي خدمة. المهم غنخدم، غنخرج عندي واحد الخديمه، غنمشي نقضي واحد الغرض. صافي هانتوما حسيوه، قلت لهم نصاوب لكم البيض ما بغاوش، انا غناخذ petit pain واتاي. هذا فن كيعجبني، قلت لكم نبقى نشكر لكم فيه. امير هادشي في الفطور يا ولدي، في الفطور. يلا شوف هانتوما تشرب حسيوه. يلا ما ننصحش الدراري ياكلوا قبل ما الفطور. وانت تاكلوا قبل الفطور؟ لا تنسالي الفطور. يلا تتسالي الفطور. يلا اجي ماماتي بصحة وراحة. ونصحكم شوكولا ديال توم غيلا، توم غيلا زوينة، كولوها زوينة اللي على الصباح اي وقت. دوشت وخرجت قضيت ديك الغرض. المهم خدمة صراحة، واحد البنت كان خصني نتلاقى معاها، نتفاهم انا وياها على شي خدمة. تلاقينا غير في الطوموبيل هكا صافي هضرنا. المهم دوشت شعري ما شفتوش، قلت حتى نرجع حتى العشية، غير جمعتو هكا صافي وما تعطلتش. donc انا اللي غنمشي نرد الغدا. عيطت لماما قلت لها غير نقي الخرشف، حيت مسكينه فيها la grippe، وكتعرفوا la grippe كطحطح المفاصل ديالك كلشي كيضرك بحال ملي كيكون فيك الحلاقم. ايوا صافي قلت لها غير خليك غير في الطبلة نقي الخرشف بلا ما توقفي، انا ملي غنجي غنصاوب داكشي. ايوا صافي دابا ندخلوا نوجدوا غدانا. عرفتوا اليوم كيفاش صباح النهار بحال نهار الحد، اليوم بحال البارح، اليوم الاثنين كاينه شي خدمة بحال البارح وكثر، لان الناس يمكن اللي عندهم ما يقضي البارح قداها، واليوم اولا الناس مسافرين وقيلا مع جات السبت والحد والاثنين زعما زوينة مجموعة، كاين الناس راه يكونوا سافروا، حيت كازا vraiment بعد حدانا، كازا خاوية والاجواء زوينة calme، البلاصة ديال التقضيه كاين عامرة، ولكن في الطريق ملي كتكونوا ماشيين خاوية، ما كاينش الفروجات عامرين والطريق عامرة. ايوا هادشي ما كان اختي. شوفوا مسحت هاد المنظمات déjà كانوا في الثلاجة مسحتهم. صراحة صدقوا فني، راه كنت شاركت معكم ملي خديتهم ازا هوم، ياك واحد المكازا كاينه في عندها بزاف الفروع، انا خديتهم عند المؤمن ازا هوم. المهم درت لهم هكا نحكي الناس صراحة كينظموا، كتلقى لكم الثلاجة منظمة. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. دابا كنصاوب المريقه، درت اللحم يتقلى مع البصله والثومه ومليحه والزيت. دابا راه تقلى، صافي غنبدا ندير العطريه باش ندير الخريش فيها. شوفوا ماما مسكينه لقات ليا الخرشف، دارت فيه الحامض غسلاتو، وهنايا لقات ليا الربيع. عرفتوا هذاك النعناع جبنا معنا واحد النعناع، نولي شكون كيعجبها النعناع الحرش، ما عرفتش علاش كيعجبني داك الحرش. وهذا الشيبة، دابا راه وقت ديال الشيبة، ونقات لينا حتى الرمان. ماما شكرا عاونتيني، الله يعطيك الصحة حبيبه. شوفوا مسكينه جيت هادشي لقيتها نقات الرمان ونعناع. خلي بلاتي نغطي هذا باش ما يشمش ليا الريحة ديال الكوزينة، الريحة ديال الكلاب. ماما صافي الرمان دابا ندير لك شي زليفه، بغاتش تبقى كتحبس صافي. كاين غير هذا ثم والربيع، هذا النعناع ما نقول لي الربيع، النعناع غنخليه حتى يتقطع. درت مليحة، دابا نزيد ندير البزار، نص معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال السكنجبير، ومعلقة ديال نزيد مليحة، حسب الملحة اللي غيدير فيها كلشي. كنت دابا كنت معاكم غنروي اكيد بالماء طيب، الحيمات صغارين غنرمي معاهم الخرشف. صافي تقلى غير واحد شوية وغناخذ الماء طيب. الزيتون راه فين الزيتون الاحمر، ها هو بارد. كندير واحد الربيع ديال الحامضه ماشي مصيره، حامضه باش كتجي المرقه فيها ديك الحموضة ديال الحامض طري ماشي مصير. صافي هادشي اللي كاين، نرجع هادشي. انا كيجيني هاد البرد غير ديال مريقه في كوكوط طويجنات شي حاجة سخونه. هادشي علاش كيعجبني بحال هاد كتجي ساهله بحال هاد الاكلات. صافي تهنيت من الغدا، جيت هنا كنجلس حدا ماما شويه، كنبقاو نتعاودوا ونجمعوا انا وياها. صراحة شوفوا ماما هي صاحبتي الاولى والاخيرة وكلشي، صاحبتي واختي وبنتي. كنقول لها بنتي علاش كتبقى تضحك. عبدو كيقول لي بنتنا بجوج، كنبقاو نضحكوا حيت عزيزه علينا صراحة العمر هذا. كيف ما نتوما عزيزه عليكم حتى حنا عزيزه علينا، ظريفة وعيبها بعيد. كلشي كيقول على العائلة كاملة، كيقول سبحان الله عيبك بعيد. كتصدق مسكينه بعض المرات كتصدق سامحه في حقها، تسمع شي كلمة ما تهضرش، كتقول صافي. ما عندهاش ديك التأويلات السلبية، ما عندهاش، كتبقى دائما تعطي اعذار للشخص الاخر. وانا كنقول لها لا، بعض المرات الانسان بحال هكا كيادي راسو، كيبقى يجمع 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 حتى كيجيبها في راسو. ايوا بقينا مجمعين هنا، امير حتى هو راه ما قاريش مجمع معانا. كنقول ليه خدم في بيتك هنا، كيجي يسولني شوية بغى يجي يجلس حدانا. كنقول ليه انت كمل المراجعة ديالك وعاد اجي جلس حدانا. صافي جلست في الاخر، بقى فيا جلست راجعت معاه شوية، كندير ليه اسئلة واجوبه على ما يجي عبدو ويوجد الغدا ونتغداو. هنا صافي كان جا عبدو، ماما قلت لكم صوبات لي مسكينه الرمان، نحطوا الغديوه ديالنا نتغداو ونعاقلوا عليها. عرفتوا ملي كتكوني ما خداماش، انا كنبغي غير نتغدى، المتعة عندي راه السعادة، قمة السعادة هي نتغدى، نجمع الطبلة ونتكا شوية، ندير la sieste. كتعجبني هاد القضية بزاف، كنحس بواحد الراحة. هذه هي غديوه ديالنا، جات زوينة، خرشف جا زوين. طريقه ماما هي هذه اللي شاركت معكم، يعني كنظن كلشي كيصاوبوا بنفس الطريقة. كتبقى العطريه، اختلاف العطريه في المناطق، كاين شي منطقة كتزيد شي حاجة، منطقة اخرى كتنقصها، هذا هو الاختلاف. ولكن كيبقى الطبخ المغربي سبحان الله عنده واحد الطعم ومذاق خاص جدا جدا. الناس دابا كنشاركوا معكم واحد ال reel في انستغرام ديال شوكولا دبي. شوفوا ساهله، تاخذوا تقريبا، حنا غنديروا جوجات، المهم الزبدة تقريبا واحد 60 غرام، وعندنا شوكولا تما دايرة عبدو في ال bain-marie في نفس الوقت. وعندنا هنايا الكنافه، شو الكنافه كنديروها في ال congélateur، الكنافه باش تجيكم زوينة ديروها في ال congélateur حتى تجمد هكا في غير يديكم، بلا ما تقطعوها بالموس، كتبقى مجموعة هكاك على الماس، ما كتجيش زوينة، كتعذبهم اصلا في التقطاع. هكا ساهله تتجمد وديروا لها غير هكا بالموس بايديكم. صافي الزبدة راها دابت، الشوكولا حتى هي درناها طيب تذوب فوق حمام مريم bain-marie. هادو هما المكونات صافي، هما ساهل المكون الرئيسي هو هذا. نشوف هو هذا. عندنا هنايا كريمة ديال الفستق، ها هي ديال pistache، كتباع عند مالي الحلويات، كاين اللي عندهم كاين اللي ما عندهمش. المهم انا السيد اللي كناخذ من عنده راه عنده هذه تقريبا واقيلا كدير شي 120 ولا 140 درهم هكا في الكيلو، زوينة بزاف. اليوم غنديرو جوج نكهات، كنستعملوا هذه ولا كنستعملوا هذه الا بغيتو شي حاجة طبيعية وزوينه. هذه وال niveau طالع صراحة الله، هذه صحية طومغيلا كتخدموا بها. كناخذوا من عند باغادات، راه عندها هذه ديال pistache فنه. دابا غناخذوا هاد الكنافه وغنحمروها في هاد الزبدة وغنقرملوها فيها، ياك خصها تحمر نقرملوها مزيان تتولي اللون ديالها قوي كاملة، تولي marron وتولي مقرمشه. كنخليوها شوية حتى كتبدا تحمر، عاد كنبداو نقلبوها على هاد الشكل. راه كتبدا كتكركب بحال هكا، راه عادي ما تخلعكمش، ما حدا كتحمر وانتم بحال ما هكا كضربوا عليها هكا ب spatule وهي كتحل حتى ما تبقاش مكركبه، يعني ما خصكمش تخدموا بها مكركبه، حنا حتى توجد غنوريكم النتيجة النهائية ديالها. يعني واخا بدات كتكون خاص تبداو يضربوها ملي كتبدا طيب، بحال كتقرمل كتبدا تهرس، ياك. انا اول مرة كنشوف الطريقة عادية، التكركيبه هذه كتكركب عادية. عبدو دابا اكثر من 12 مرة باش تصوبها. راه عرفتي شحال من واحد كيقول لكم شحال les astuces، انا شفت بزاف ديال les vidéos ما فيهمش هاد les astuces هادو. ياك عبدو دير ديك الجنيبه باش حيت تحمر بزاف اللي ليها. لا ماشي مشكل، ماشي مشكل عادي. شفتو خصها تحمر تولي كلها marron، حيت كي اللي تبدا دابا تكور معاه يتخلع. ياك عرفتوا البنات، انا اول مرة كنشوفو كيفاش كيدير هاد الطريقة، يعني انا صافي دابا تعلمت ليها، حيت دابا شحال من مرة عبدو درتيها شي اكثر من 12 مرة، اكثر من 12 مرة باش دار من كنبغي معكم شي حاجة اللي تكون ناجحة، وحتى من الناحية ديال le coût ديالها، يعني le coût يكون زوين. Le coût الثمن يطلع مزيان و le coût يكون زوين حتى هو. هذيك توم غير كيف ما قلت لكم فنه، الناس كيبغيو شي حاجة صحية naturelle. هاد الحاجة اللي راه زوينة بزاف حتى هي كتطلع رخيصة. وزوينه بزاف. ولكن ما خصش بحال يعني بالنسبة للمذاق راه حاجة naturelle، حيت الاخرى تومغيلا راه واعرة، يعني pistache بصح، كريمة ديال pistache. اما هذه البنات اللي بغاو يجربوا ياخذوا الكريمة من عند اللي كيبيعوا لوازم ديال الحلويات. انا غنخلي لكم النمرة ديال السيد اللي كنتقدر من عنده، الا بغيتو تقدروا من عنده. دير اشهار صاحبو وراه كيدير حتى la livraison. بصح شكون؟ عبد الله. عبد الله، واحد السيد عبد الله. المهم تحية ليه. عندهم محل في الحساني وعندهم محل في حد سوالم. نقول لهم امتى تعرفنا عليه؟ تعرفنا عليه في الازمة اللي كنا مشينا في ديال الزلزال، كان مشى معانا، كان مشى معانا من تما بقى عبدو هو ويا بقات المعرفة. كنعرفوا انا قبل، ولكن كانت العلاقة كبرت. هو اللي كيتقدم عنده لوازم الحلويات. نخلي لكم النمرة هنايا. هذه هي النتيجة اللي كنحصلوا عليها. هي انتم شفتوا ما بقاتش مكركبه كاع، كاملة تحلات. خصها تحمر بحال هكا، خصها تحمر بحال هكا، راه ماشي محروقة، راه غير محمرة، ما تخلعوش. الا كانت صفرا ما كتجيش لذيذة. الا كانت صفرا كتلوى دغيا، ما كتبقاش مقرمشه. هذه تبقى معاكم 3 ايام 4 ايام كتبقى مقرشه. مقرمشه مقرمشه مابقاش المراة. والشوكولا راه كيذوب، داروا في bain-marie. خذوا الشوكولا اللي بغيتو، chocolat riche ولا شوكولا هكا. شنو سميتها هذيك قلتي لي؟ هذه فيليش. فيليش تلقاوها عندك 55% ديال الكاكاو، 55% كاكاو. بغيتو ديروا au lait راه كديروا au lait، chocolat au lait اللي بغيتو. عرفتوا ما شاء الله تبارك الله الشتيوه. شوفوا دابا الشوكولا حيدوا من فوق البوطه، حركتو مزيان، خصو يحركوا شوية، ما خصوش يبقى سخون بزاف، وكيتطلق في نفس الوقت كله كيولي lisse. يعني ما يخدموش بيديك الساعة، يخليوه شوية يبرد. غير يحركوا ماشي يبرد، الا برد راه غادي يتكونجلا. صافي ها هو بردو شوية. دابا صافي شنو غدير الشاف عبدو؟ دابا غادي ندوزو باش نديرو ال moule الشوكولا ديالنا. غنديرو الشوكولا في ال moule ديالنا. نديرو ال moule في الشوكولا. ها انتم انا كنصور لكم ال reel في اليوتيوب في الانستغرام، و même temps قلت لي اجي ناخذ لقطات البنات اليوتيوب. هاي شوف منين شديتك، هاي خليني نخدم. الاحسن تكون الطبقة ديال الشوكولا رقيقه، ما تكونش غليظة، باش كتجيكم زوينة في الماكلة ديالها، مقرمشه وكتهرس دغيا، ما كتجيش قاصحة في الفم. donc كناخذوا شوية الشوكولا كنحطوه في ال moule وكندهنوها هكا شي جوج معالق تقريبا، ياك؟ جوج معالق نطلعوها على الجنيبات هكا باش ما تجيش طبقه غليظة ديال الشوكولا، باش ما كاينش الشوكولا عاوتاني معيقه. هانتوما كنقرب لكم. واخا تعطلنا عليهم في هاد الشوكولا دبي، ولكن ماشي مشكل، جربوها بطريقة تعجبكم ان شاء الله، كتجي فنه، كتوليو مدمنين عليها بحالك. انا بعدنا بس كنكون جالس كنوض نصوبها وما كنبغيش ناكلها معاك، كندوق والله. لا بصح عبدو، المرة الاخرى كليتها معاك واش عصبتيني، قلت لي ماشي، قلت لك ماشي كل نهار. عرفتي عصبني داك النهار كنا غادي الفيلم، قلت لي عبدو ماشي كل نهار شوكولاتة دبي، شوكولاتة عبدو ماشي كل نهار شوكولاتة دبي. شوف راسك داخل في الكاميرا ديال انستغرام، شوفوا المعاناة ديالنا حنا مع التصوير. خاصني نبقى حاضيه ليه هنا، حيت هو مسكين كيعرف يخدم ولكن ما كيردش البال بحال هكا les détails. بعض المرات كيجيب يديه في كاميرا. غادي ندخلوها للفريغو تجمد مزيان، هاي باش نوريكم. نعاودو نخرجوها تقريبا واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقة. صافي بالما جمدات الشوكولا. oui صافي. الا بانت لكم شي بلاصة خاوية كتعاودو دهنوها، ملي نخرجوها نعاودو نزيدوها واحد ال couche. عبدو هاد les moules silicone تيتباعو عند كاينين عند عبد الله حتى هما، وكيكونوا حتى في وراه عانيت باش هادو لقيتهم بصح، حيت ما كانوا ما بقاوش، تقطعوا كلشي، شراوهم كلشي طاح على شكلاطه دبي. تخيل عرفتوا التليفون اللي كنت كنصور لكم به طفى ما فكاش، جبت تليفون عبدو باش نكمل لكم الوصفة. درنا دابا الشوكولا في الفريغو باش تبرد، ودابا غنكملوا مع الشيف عبدو. غادي نصوبوا الكريمة. donc قسمنا الكنافه ديالنا على جوج، غناخذوا واحد شوية ديال الكريمة ديال pistache، تقريبا 3 المعالق اللي درتي. تقريبا 3 المعالق. في الاول راه درتي زلافه عامرة ديال الكنافه، يا زلافه عامرة تخرج لك جوج شوكولاتات. طومريلا هي هادي، شوفوا الداخل ديالها حتى هي كيفاش دايرة. ها نتوما كريميه، هادي pâte ديال ال pistache زوينة طبيعي بزاف. ممكن نديرو حتى هي منها واحد 3 المعالق. صافي دابا كنحركوها حتى كتندمج بحال هكا الكنافه مع الكريمة. كتزرب عليا، انا كنبدا نقاد في كاميرا انت راه كتبغي تسالي دغيا. ايوا يلا سي كنعيا. كتعيا. يلا على بركة الله. جبدنا دابا les moules اللي فيهم الشوكولا تقريبا 5 دقائق. صافي دابا غادي نديرو الكريمة ديالنا وندخلوها حتى هي تجمد شوية. بسم الله. هاد les moules كيعطيوكم العبار ياك؟ كيعطيونا العبار. صافي كتعمروه بحال هكا الجنيبات. صافي يلا غادي في الثلاجة. صافي دابا من بعد ما الكريمة ديالنا شدات راسها غادي نديرو لها الشوكولا ديال الوجه. بسم الله. نهز لك هادي؟ لا ما تحتاجيش باش ما تطيحش لك بحال هكا، نعاونك. ثاني جوج معالق من الفوق تقريبا، المهم باش تغطى الوجه وصافي ياك ولا قل؟ تغطى الوجه صافي. صافي نحيد لك هاد ال moule. ها نتوما تقولوا ما كنعاونوش. غنحيدو انا. عرفتوا البنات اللي شافوا معنا الكواليس في les stories، واك واك شحال ضحكنا. عبدو دار ليا الشوكولا في سناني، مشيت عند ماما كنخلعها، وبراء حتى هي تخلعات، كاينه معنا براء. صافي كنقادو لها الوجه بحال هكا باش تجينا مقاده. الله يعطيك الصحة الشاف وخلاص، عمرتينا شوكولا ياك. انا ولا سمعوا براء هذيك ستعمر. شكون هما؟ شكون هما اللي خايبين؟ هادو. صافي دابا بغينا نديرو شي motif بحال هكا كنديروه باش كيجي ديك الوجه ديالها زوين. تخرجي عندهم؟ لا لا حشومه، لا خليهم. شوف انتي معانا كتسوي معنا الشوكولاتة. شوكولاتة حنا نصوبو هادي، بغيتي تدوقيها؟ انا حاضيه ليه الكاميرا. اجي نشوف. او ضربتي الكاميرا، ضربتي الكاميرا صاحبتي، وا صاحبتي، وا صاحبتي زعزعتي لنا الشغل. صاحبتي شتي كي جات؟ بارك عليك الشاف. هي هاديك درتي لها الزيكزاك كتجي زوينة الوجه ديالها جات زوينة. صافي ندخلوها للثلاجه عاوتاني واحد 10 دقائق هكا ولا 15 دقيقة وها هي موجودة. الشوكولاتة ها هي وجدات، هذا هو الوجه ديالها. براء مضربه هي واليكس، هذا هو الوجه ديالها. دابا غادي نقسموها. ها نتوما علاش ما كنبغيش يصوبوا بزاف، حيت كنبقى كنبغي غير ندوق كنلقى راسي خلاص كليتي وحده. لا ما ناكلش بركة عليا. كليت صف، شوف كيفاش كتجي. كتجي خطيرة، نبقى ماشي معاها. واعر، ما كنبغيش نصوبها بزاف الصراحة. بزاف البنات طلبوا لي في انستغرام كنقول لهم مابقاش تصوبها حيت غنوليو ناكلوها بزاف. بليه واعر، مشكلة هادي، مشكلة هادي. الشوكولاط كيتعاش. لا ماشي بزاف، ما نصحكمش بزاف. غنمشي نغسل يدي. الله يعطيك الصحة، صراحة زوينة. المهم بنات اللي باغيين يجربوها يجربوها، ما تكثروش منها لان عامرة بالدهنيات. هذه فيها 200 غرام سكريات، كتعطي 3300 كالوري. يا ربي السلامة. دوزو بخير، تعرفوا شنو كاين. دوزو بخير اختي.